ومن شر النفاثات في العقد ومن شر النفاثات في العقد بچوں مل کے بولیں شاباش ومن شر النفاثات في العقد ومن شر النفاثات في العقد ومن شر النفاثات شر النفاثات ومن شر النفاثات کیا پڑھا ہے بچوں ومن شر النفاثات مل کے بولیں ومن شر النفاثات سارے پڑھیں شاباش ومن شر النفاثات ومن شر النفاثات ومن شر النفاثات فالام زیر فل عین پیش رو قاف زبر قا عقا دال زیر دی فی العقد فی العقد مل کے بولیں پوری کلاس پڑھے فی العقد بھئی قاف موٹا ہے خیال کرے فی العقد وقفا فی العقد دال پہ قلقلہ فی العقد ومن شر النفاثات فی العقد ومن شر النفاثات في العقد ومن شر النفاثات في العقد غاسق إذا وقب آگے چلیں شاباش أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب شاباش